السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو مع درس جديد، درس معادلات التفاضلية. هذا الدرس مهم جدا، فقط الحوايج اللي خصكم تكونوا كتعرفوا قبل ما تقراو هذا الدرس هو تعرفوا الاشتقاق، تعرفوا الدولة الأصلية، صافي هادشي اللي كاين. تعرفوا شوية الاتصال مزيان. نعطيكم واحد تقديم لهذا الدرس. قبل باش كنا تنبغيو نقلبوا على الدول الاصليه، اش كنديروا؟ مثلا الى كانت عندنا مثلا عندنا واحد الداله، واحد التعبير بحال هكا بدلاله اكس. نعطي لكم مثلا هو اكس اس 2 زائد 3 اكس. ملي كنبغيو نحددوا الداله الاصليه ديال هذا التعبير، اش كنقولوا؟ شكون هي الداله اللي كنشتقوها وتعطينا هذا؟ فبالتالي هذيك هي الداله الاصليه. دونك شنو هي الداله اللي كنشتقوها وكتعطينا هذا التعبير؟ مزيان. نورمالمون ملي كنقولوا شكون هي الداله اللي كنشتقوها وكتعطينا التعبير، راه بحال المعادله. بحال مثلا هذه المعادله، في المعادلات من الدرجه الاولى اكس زائد واحد كتساوي زيرو. اش كنقولوا هنا؟ شكون هي العدد، شكون هو العدد اللي كنزيدوا عليه واحد وكيعطينا زيرو؟ مفهوم؟ الوغ هنا غنتكلموا على معادلات ولكن تفاضليه، لان فيها التفاضل اللي هو الاشتقاق. مزيان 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 مزيان. دونك هنا اف بريم دو اكس كتساوي اكس كاري زائد 3 اكس. غير هي المعادله ماشي اكس هو المجهول، وانما اف دو اكس هي المجهول. اف دو اكس يعني حنا عندنا اف بريم دو اكس كتساوي، ولكن حنا باغن اف دو اكس تكون كتساوي. باغ اكزومبل هنا حددنا الداله الاصليه غتكون هي 1 sur 3 x à la puissance 3 plus 3 sur 2 x carré. هذه هي الدالة اللي إلا اشتقيناها غتعطينا هاد الدالة. دونك لقينا اف دي اكس، وبالتالي حلينا هاد المعادلة. مزيان، لحد الآن قضية مزيانة. هاد المعادلة الأولى واش فهمتوا بعد هاد القضية؟ شنو نبغي نقول؟ لي زيكواسيون، سمحوا لي الناس ديال الفرنسي. بعد هاد الفيديو يمكن يشوفوه الناس ديال اللي كيقراو بالفرنسيه وحتى الناس اللي كيقراو بالعربيه. الوغ هنايا هادي سي اون ايكواسيون، عندنا اف بريم دي اكس لا ديريفي، ها، اي اون فو سافوار لا فونكسيون. دونك هنا ما كنقلبوش على اننا نلقاو اكس، وانما نلقاو اف دي اكس. سادير لانكونو هنا او المجهول هو اف دي اكس اي با ني با اكس. ماشي بحال المعادلات، هادو معادلات تفاضليه. مزيان. الوغ واحد القضيه نقولها لكم، وهي ان هاد بلاصه اف دي اكس كنسميوها y دو اكس او لا y تو سامبلومون. نقولك y بريم دو اكس ايغال y دو اكس، دونك ايت ايغال. هنا y راه هي الفونكسيون، اوكي. سوا كنوطيوها y بريم دو اكس او لا كنديرو تو سامبلومون غير y بريم هنا y. دونك هادي سي اون ايكواسيون. ملي كنقول لك y بريم ايت ايغال صا، الوغ هادشي كيعني انك تلقى الداله اللي البريم ديالها او الديريفي ديالها ايت ايغال ا اكس كاري بلس 3 اكس. هذا هو النوع اللي كنعرفوه ديجا من الدول اولا المعادلات التفاضليه. كنا تنخدموا به ولكن ما عيقنش. مي غنوريكم النوع الثاني. النوع الثاني وهو ملي كنبغيو نهضروا على داله الاشتقاق ديالها كيساوي ديك الداله في شي حاجه او لا كذا. مثلا نشوفوا مثلا y. هاد المعادله هادي لاحظوا معايا y بريم يعني واحد الداله كنديريفيوها. ملي كنقول y راه ماشي عدد، راه داله، اوكي. y بريم كيساوي واحد العدد a فوا y. شنو هي هاد الداله؟ الداله معروفه راه كتعرفوها. الوغ انا الداله اللي كنشتقوها وكتعطينا شي حاجه في نفس الداله، شكون هي الداله اللي كتميز بهاد القضيه؟ اي بيان سور هادي هي ليكسبونونسيال، اوكي. وقبل ما زعما نهضروا على هاد القضيه، الحل ديال المعادله التفاضليه خص يكون شروط. المعادله التفاضليه كنحلوها في واحد المجال، والداله اللي كنلقاوها خصها تكون متصله في داك المجال، اوكي. بحال مثلا في الدول، في المعادلات العاديه ديال اللي فيها الاعداد،
خصو يكون المعادلة عندها تعريف أو عندها مجال تعريف. دونك حتى هنايا الحلول تيكون عندها مجال تعريف. فهم؟ الوغ هاد الدالة هي ليكسبونونسيال. الوغ هنايا إيكغيك دو إكس أولا إيكغيك غتكون هي إكسبونونسيال أ إكس. علاش؟ حيت هنا قلنا ماشي إيكغيك بريم كتساوي إيكغيك، هادي هي إكسبونونسيال إكس. في هاد الحالة تكون إيكغيك هي إكسبونونسيال إكس، لأن الإكسبونونسيال هي اللي كنديريفيوها كتعطينا إكسبونونسيال. مي هنا قلنا كتساوي أ في إكسبونونسيال أ في نفسها، يعني إيكغيك بريم كتساوي أ في نفسها، يعني هادي هي ليكسبونونسيال أ إكس، باسكو هادي إلا ديريفيناها، لاحظوا أنا نديريفيها غتكون هي ديريفي ديال أ إكس فوا إكسبونونسيال أ إكس. الديريفي ديال أ إكس هي أ، ألوغ إكسبونونسيال أ إكس بيان سور. مزيان شفتوها؟ ألوغ شنو هي إكسبونونسيال أ إكس؟ هي إيكغيك، دونك أ فوا إيكغيك، دونك إيكغيك بريم إيكال أ فوا إيكغيك. ولكن واحد القضية اللي نسينا ما هضرناش عليها، وهي واش هذاك هو الحل الوحيد اللي يكون عندنا إيكغيك بريم إيكال أ فوا إيكغيك؟ واش الحل اللي هو إيكغيك إيكال إكسبونونسيال أ إكس واش هذا هو الحل الوحيد؟ بيان سور نو. علاش؟ حيت إلا شديت باغ إكزومبل نشوفو معايا، إلا شديت مثلا إيكغيك وكانت هي باغ إكزومبل هي إكسبونونسيال أولا جوج في إكسبونونسيال أ إكس، نديريفيوها. الديريفي ديالها هي الديريفي ديال هادي اللي هي جوج فوا الديريفي ديال إكسبونونسيال أ إكس اللي هي سنا دونك هي أ إكسبونونسيال أ إكس بحال هكا. فوالا دونك إلا بدلنا الأ و دو الضرب التبادلي الملتيبليكاسيون اون بو لا بيرموتي، يعني نقدرو نبدلوها بيرميتاتيف. دونك هنايا أ فوا دو إكسبونونسيال أ إكس، وهادي شنو هي؟ هادي هي إيكغيك، دونك سي أ فوا إيكغيك. دونك إيكغيك بريم عطاتنا أ فوا إيكغيك، واخا خدينا إيكغيك هو جوج إكسبونونسيال أ إكس. ها دونك إكسبونونسيال أ إكس اللي قلنا في الأول راه ماشي غير بوحدها لي سوليسيون، مي إل إكزيست أوتر ولا دوطخ سوليسيون. تقدر تكون جوج ثلاثة أربعة نيمبورت كيل نومبر أبارتونون أ إر. اي الوغ غنعطيكم لو ريزولتا فينال باش ندوزو ان اكزومبل اللي هو ملي كتكون عندنا اون ايكواسيون دو سيت فورم، ايكواسيون بهذا الشكل، كنقولوا حلول اولا لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون ديفيرونسيال، الحلول المعادلة التفاضلية هي الدوال ماشي هي الأعداد، سو سون لي فونكسيون الدوال المعرفة على ار بيان سور اللي هما ليكسبونونسيال راه معرفة على ار، تعرفوا هاد القضية معرفة ار. سوا نكتبو إيكغيك دو إكس إيكال أولا نكتبو الدوال بهاد الصيغة هادي، نكتبو فحال هكا الدوال كنعبرو عليهم حتى بهاد الطريقة هادي إيكغيك بريم إكس إيكال K fois exponentielle AX, avec K est un nombre réel. يعني هما الدوال K في exponentielle AX avec K هو واحد العدد من R، سواء يكون جوج على ثلاثة جذر جوج ناقص ربعة n'importe quel nombre tout ce que vous voulez، ثلاثة على جوج كيما بغا يكون. راكم عارفين R شنو هما العناصر اللي فيها. دونك اولا نكتبو هكا، سوا نكتبو إيكغيك دو إكس إيكال كا إكسبونسيال أ إكس أفيك كا أبارتونون إر. وحدة في هاد الجوج هادو اختارو اللي بغيتو. ألوغ ندوزو ان إكزومبل، نعطيكم ان إكزومبل اللي هو سامبل. يقولك مثلا حل المعادلة التفاضلية التالية اللي هي باغ اكزومبل y بريم ايكال 3 فوا y. هادي نعتبروا ان السؤال بلا ما نكتبو لكم باش ما نضيعش الاخر. السؤال تيكون هو حل او اوجد حلول
كاين فرق ما بين اوجد حلول وحل. هاد المعادله التفاضليه عندها حلول بزاف كما شفنا دابا. هاد المعادله التفاضليه عندها حلول. نورمالمون هذاك الكا راه كيتبدل، كل ما تبدل كل ما راه حل جديد. الوغ il existe une infinité de solutions، حيت ار فيها ما لا نهايه من الاعداد، دونك كاين ما لا نهايه من الحلول. عاد نشوفوا من بعد فوقاش تلقاو حل. السؤال اللي كيطرح لك تيقول لك حدد حل المعادله التفاضليه الذي يحقق كذا وكذا. دونك حنا نلقاو لي سوليسيون جينيرال. هادو هما لي سوليسيون جينيرال. عاد كاينين لي سوليسيون بارتيكوليير او الحلول الخصوصيه. كاين الحل العام او الحل الخاص. دابا كنتكلموا على حل العام ديال المعادله التفاضليه اللي هو جينيرال، تيكون فيه ان كا ولا واحد العدد اللي هو نقدروا نبدلوه كما بغينا. الوغ شوفوا معنا هنا نجيو ديريكتومون نقولوا حلول معادله التفاضليه. لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون ديفيرونسييل هي الدوال، ونكتبوها بحال هكا اولا كيما بغيتو. اللي كتكتب في هذا الشكل هذا كا فوا اكسبونسيال ا اكس. شنو هو ا هنا؟ هو 3، دونك 3 اكس. باش تاكدوا ان هادشي عندكم صحيح هو تشدوه ديريفيوه تا واش تعطيكم 3 نضربها في راسها نيت هاد الداله هادي. فوالا، ولا نكتبو y دو اكس، ولا نكتبو حلول معادلة فيه الدوال اف نسميوها اف دو اكس ايكال سامبلومون ايكال كا فوا اكسبونسيال 3 اكس. وما تنساوش هاد الجملة هادي افيك كا ابارتونون ا ار. دونك بور توت كا كاينه اون سوليسيون. عوضوا بكا باش ما بغيتو، سوا 2 سوا 3 سوا. المهم نتوما في الجواب كتكتبوا بحال هكا مزيان. الوغ الا جاو وقالوا لكم déterminer la solution de cette équation différentielle qui vérifie اللي كتحقق، حدد الحل ديال المعادله التفاضليه اللي كيحقق واحد القضيه. انا نكتب حدد حل المعادله التفاضليه الذي يحقق، يعني كيحقق هاد القضيه. بيان سور هما بزاف الحلول، ولكن واحد فيهم لا يكون تيحقق هاد القضيه. مثلا اللي كيحقق اف دو 0 ايكال 3 باغ اكزومبل. مثلا اف دو 0 ايكال 3. نشوف واش ميك سنس. تقدر تكون وي. هذا السؤال هذا راه السؤال هذا السؤال الجواب عليه هو هذا. تو سامبلومون كنشدو هاد اللي لقينا وكنشوفوا اللي كتحقق اف دو 0 ايكال 3 ياك. نجيو تنقولوا بحال هكا لدينا اف دو 0 ايكال 3. اش كتعني اف دو 0؟ شنو هي هنايا؟ لا عوضنا بزيرو. اف دو 0 حسبوها هي كا، حيت اكسبونسيال 0 هي 1، دونك 1 فوا كا هي كا ايكال. هانت عوضت اف دو 0 هي كا، وهنا نحط 3. دونك لقينا الكا. Alors pour déterminer la solution particulière, il faut tout simplement déterminer K. خصنا نديتيرمينيو غير K. حددنا الكا، دونك حددنا la solution particulière. Alors ملي اسمعوا معايا مزيان، في les équations différentielles ملي كنحددوا اون جينيرال كيكون عندنا الكا، هذا كيتسمى الحل العام، la solution générale. اوكي. alors ملي كنبوزيو واحد الكونديسيون بحال دابا الكونديسيون هي ان اف دو 0 ايكال 3، هذاك اللي كنلقاو كيتسمى اون سوليسيون بارتيكوليير، حل خاص. اوكي. دونك كيكونوا حلول بزاف. هذاك حل جينيرال كيكون فيه الكا، لقينا الكا سو اون سيغتان كونديسيون ولا بواحد الكونديسيون، واحد الشرط كنلقاو الكا، لقينا الكا، دونك لقينا اون سوليسيون بارتيكوليير. مزيان. الوغ الكا ايكال 3. اذا حل المعادله التفاضليه الذي يحقق كذا كذا نسميوه باغ اكزومبل جي دو اكس، راه هو كيكون هو الكا كنعوضوه ب 3، دونك 3 اكسبونسيال 3 اكس تو سامبلومون. والداله راه متصله على ار، فوالا بور توت اكس ابارتونون ا ار تو سامبلومون. شوف انا ما في هاد الكور ما غنكتبش بزاف. هذيك الكتابه اللي غنقولها لكم بالهضره. اوكي. كتقولوا حلول المعادله التفاضليه التي تحقق
الشرط اف دو 0 ايكال 3 هي الدوال جي دو اكس ايكال 3 اكسبونسيال ا اكس. علاش سميتها جي دو اكس؟ باش نفرق بينها وبين هاد اف دو اكس، باسكو هاد اف دو اكس سي اون سوليسيون جينيرال وهادي سي اون سوليسيون بارتيكوليير. هادي ماشي هادي وحده من هادو. فهمتوا؟ الوغ ندوزو للدوزيام جونغ ولا النوع الثاني او الثالث عفوا من المعادلات التفاضليه اللي هو حتى هو يكون فيه سوليسيون اكسبونسيال. اي ابخي ندوزو للنوع الاخر اللي هو معادله تفاضليه من الدرجه الثانيه. هذه راه غير من الدرجه الاولى. اوكي، هاد المعادله التفاضليه هي من الدرجه الاولى باسكو فيها ديريفي بروميير او لا المشتقه الاولى. كاينه المعادله التفاضليه فيها المشتقه الثانيه فيها اكغيك سكوند لا ديريفي سكوند. الوغ هذيك حتى ان شاء الله غادي نشوفوها. ما عليكم غير تبقاو معايا. النوع الثاني تتكتب بهذا الشكل هذا. كتكون عندنا ديريفي ديال واحد الفونكسيون، نحيدو هاد اكس بلاش، ايكال ا فوا سيت فونكسيون اللي هي نيت ا مضروبه في ديك الفونكسيون بلس بي. هنا il y a une différence. بما ان هاد الداله كتساوي شي حاجه في نفسها دونك راه هي ليكسبونونسيال. واش اكسبونونسيال ا اكس؟ بيان سور نو. منين غيجينا هاد البي؟ الوغ منين غادي يجينا البي؟ نحاولوا نلقاو واحد راسنا. مثلا شوف الا خدينا هاد الفونكسيون هي اكسبونونسيال ا اكس، ياك اكسبونونسيال ا اكس، بيان سور الديريفي ديال اكسبونونسيال ا اكس او لا كا اكسبونونسيال ا اكس نورمالمون فوالا غتكون هي كا فوا ا فوا اكسبونونسيال ا اكس. قلبنا هاد البلايص غتولي لنا هي ا فوا كا اكسبونونسيال ا اكس اللي هي ا فوا هادي اللي هي الداله ديالنا. دونك هادي هي كامله، هادي هي ايكغيك كتساوي كا كتساوي ا في نفسها. مي خصنا حنا تكون عندنا هنا بلس بي، خصها تكون عندنا بلس بي. اوكي، سي سا لو بروبليم. تو سامبلومون كاين غير واحد بتيت فانت، واحد الفانت. شنو هو؟ وهو انني هنا هادي حيت لا زدت بي خصو يكون عندي واحد ناقص بي. باش نحصل على داك ناقص بي عندي هنا ا عامل شي حاجه. دونك شنو خصني ندير؟ نفتح هاد القوس وندير موان بي سور ا tout simplement. غتكون عندي هادي موان بي سور ا. فوالا. علاش؟ حيت لا شديت هاد الفونكسيون هادي موان بي سور ا با بروبليم، حيت هادي غتساوي الديريفي ديال زيرو. غنشوفوا معايا هنا. لا شديت كا عامل اكسبونسيال ا اكس موان بي سور ولا سور لا بلاتي الكا مضروب غير في هادي نو كا. غنشوفوا معايا كا في اكسبونسيال ا اكس موان بي سور ا. هادي اللي كتبت هنا. الا ديريفيتو اش غتساوي؟ الديريفي ديال هادي راه كونستونت غتساوي زيرو. خصكم تعرفوا ان هاد او بي راه عددين من ار، دو نومبر ابارتونون ا ار. هادي الديريفي ديالها كتساوي زيرو، وهنا غتبقى لنا كتساوي هي ا في نفسها. هادي اش غتساوي؟ هي ا فوا اولا عفوا هي ا فاكتور اكسبونسيال ا اكس tout simplement. كا فوا اكسبونسيال ا اكس. فوالا ا كا اكسبونسيال ا اكس هي الديريفي ديالها. وهذه يمكننا نكتبوها بهذا الشكل هذا، نديرو عامل ونديرو موان بي سوغ ا ونزيدو بي، حيت هذه ا عامل موان بي سوغ ا غتكون هي موان بي، وموان بي بلس بي هي زيرو. دونك بحال هكا كاين والو. اي دونك لقينا اون فونكسيون اللي هي كتحقق لنا هذه القضيه. واش فهمتوا كيفاش لقيتها؟ كنتمنى تكون فهمتوني. اللي عنده اون كيسيون يخليها ليا في لي كومونتير. نزيد نشرح واحد شويه حيت كاين اللي غيكون مفهمهاش. حنا بغينا اون فونكسيون اللي كنديريفيوها كتعطينا ا فوا كتعطينا واحد العدد في نفسها بلس بي. حنا ديجا في الحاله الاولى شفنا ان هذيك هي ليكسبونونسيال، غير هي بلس بي ما كايناش. اوكي، دونك حنا قلنا كا اكسبونسيال ا اكس هي اللي كتعطينا ا في نفسها. فوالا شفناها ديجا. دونك هي ا
في كا اكسبونسيال ا اكس. دونك متفقين على هاد القضيه، ولكن حنا بغينا تكون عندنا بلس بي. انا كتبتها بلس بي، ولكن ما عنديش حق نكتبها، خصني ندير بلس بي وتكون ناقص بي باش يتجمعونا يوليو زيرو بحال ما كاين والو. اي دونك هنا نقدروا نديرو اقواس ونديرو هنا موان بي سيغ ا. علاش؟ حيت لا نشرنا هادي اش غتعطينا؟ انا نشرها غتعطينا ا فوا كا اكسبونسيال ا اكس موان هنايا ا فاكتور موان بي سيغ ا هي موان بي، هنا بلس بي. دونك غنمشيو وغتبقى ليا هذيك نفسها بحال ما كاين والو. واش فهمتوا؟ نعاود نكتبها. انا عارف شي واحد تيقول لي واه فهمنا صافي بلا ما تبقى تعاود، ولكن ماشي مشكل، نزيد نوضح اكثر. هانت هادي لا ديريفي ديالها، عفوا سمحوا لي غلط، لا ديريفي ديالها هي هي ا فوا كا اكسبونسيال ا اكس، اللي هي نقدر نكتبها هكا ا فاكتور كا اكسبونسيال ا اكس موان بي سيغ ا موان بي سيغ ا بلس بي. هادي هي هادي نشرو هادي غتعطيكم هادي تو سامبلومون موان بي بلس بي هي زيرو. مزيان. وعاوتاني هادي شوفوا معايا مزيان، هاد كا اكسبونسيال ا اكس بريم راه هي كا اكسبونسيال ا اكس موان بي سيغ ا بريم. هادو كيتساويو لي ديريفي ديالهم، هما لي فونكسيون ما كيتساواوش، مي لي ديريفي ديالهم كيتساواو. علاش؟ حيت الديريفي ديال هادي زيرو. اي دونك نقدر او ليو ديال هادي نكتب هادي. دونك نقدر نحيد هادي ونكتب هادي، نكتب كا اكسبونونسيال ا اكس موان بي سيغ ا بريم. اي الوغ حنا لقينا واحد الفونكسيون اللي الديريفي ديالها كيساوي ا في نفس هذيك الفونكسيون بلس بي. دونك هاد الفونكسيون هي لا سوليوشن دو نوتر ايكواسيون ديفيرونسيال سويفونت. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ لا فهمتوا، ما يمكنش ما تفهموش. اذا ملي كتكون عندنا شي ايكواسيون ديفيرونسيال بحال هادي، اوكي، اش كنديرو؟ كنقولوا الوغ لي سوليسيون سون لي فونكسيون اللي كتكتبوا على شكل كا اكسبونونسيال ا اكس موان بي سيغ ا تو سامبلومون. حنا نشوفوا ان اكزامبل. الوغ شوفوا معايا هاد لا كيسيون. ديفينير اف، حدد اف la solution de l'équation différentielle حل المعادلة التفاضلية E 3y' plus y égale 0. ok مزيان. هذه c'est une solution، ولكن بلاتي ما نديرش égale 0. انا غنبدلها، غنردها égale 2. حيت لا كانت égale 0 غنخدمو الحالة الأولى. حنا ديجا عطينا ان اكزومبل، مي المهم الا كانت ايكال زيرو راه كطيحوا في الحاله الاولى. اش غديروا؟ كتحولوا انا نوريكم هنايا باش نصدقوا خادم جوج تبارين في تمرين واحد. اش كديروا؟ غديروا 3 y بريم ايكال موان y وتحولوا 3 تولي y بريم ايكال موان 1 سور 3 y ياك، وانتم تحطوا في y بريم كتساوي a y وتحلوها بنفس الطريقه ديال ليكواسيون اللي وريتكم ديجا. مفهوم؟ مزيان. انا دابا غنبدل هاد الزيرو وندير بلاصتو شي عدد اخر. ندير مثلا 1، ندير 2، ندير 5. مزيان. هاد ليكواسيون اش غنديرو ليها؟ هو قال لك لقى الحل اللي كيحقق لنا هاد الشرط. دونك جينيسيون قال لك عطيني الحل الخاص لا سوليسيون بارتيكولير، ولكن ما يمكنش نلقاو الحل الخاص حتى نلقاو الحل العام. اذا حنا خصنا نفهمو راسنا. دونك خصني نجي غنكتب بالفرونسي وغنقول نهضر بالعربيه. غنقولوا فوالا الحل ليطاب الاولى هي ديفينير لا سوليسيون جينيرال، تحديد الحل العام. هذا هو العنوان الاول ديالنا. اش غنديروا في تحديد الحل العام؟ دونك غنشدو هاد ليكواسيون غنقولوا او فوالا ايت ايكيفالونت ا ونعدلوا عليها نردوها بحال لا فورم اللي حنا ديجا كنعرفوها في الكور ديالنا. اش غنديروا؟ غنحولوا y للجهه الاخرى تولي 3y بريم ايكال موان y بلس 5. مزيان. اللي هي ايكيفالونت على ليكواسيون y بريم. دونك نحولوا 3 دونك غنديفيزيو بار 3 في لوطخ كوتي
غيولي عندنا moins 1 sur 3 y plus 5 sur 3. Voilà. عندنا هنا le a هو moins 1 sur 3 et le b هو 5 sur 3. Alors suivez avec moi. Donc هذه هي elle est de la forme y' est égal à a fois y plus b. Avec a il y a moins 1 sur 3 et b il y a 5 sur 3. Alors il ne reste que dire la solution là, énoncer la solution. La solution ou les solutions, les solutions sont les solutions générales et après la solution particulière qui vérifie f de 0 égale moins 1 sur 3 اللي كتحقق moins 1 sur 3 عاد نحددوها بوحدها. نحددوا الحل العام عاد ندوزو للحل الخاص. Les solutions de cette équation سمحوا لي كنكتب كتابعية انا حيت جالس مأدب ما موالفش كنسجل بهاد البوزيسيون هادي حيت البيت تبدل. De cette équation différentielle les solutions donc عندو sont هم وي الحلول هما هادو نكتبوهم نسميوهم ما نسميوهمش اف حيت حنا اف هي البارتيكولير نسميوهم y de x égal نسميوهم جي نسميو tout ce que vous voulez y de x égal شنو غيكونوا لي سوليسيون هنايا حنا ديجا قلت لكم الحل ديال هادي شي يكونوا الحلول ديالها تيكونوا هما k exponentielle ax moins b sur a نسيتو عليها وريتكم كيفاش تلقاوها اوكي دونك هي هادي b و a عندنا دونك هما y de x est égal k fois exponentielle ax donc a هو moins 1 sur 3 donc moins 1 sur 3x moins b على a شنو هو b هو 5 sur 3 و a هي هادي donc 5 sur 3 sur a اللي هي moins 1 sur 3 هاد الموان نجيبوه هنا تولي بلس اوكي انا نتوما كتحسبوا تساوي كتحسبوا انا ما عنديش تيزع في السبوره غنحسب هنايا 5 sur 3 على دونك هادي هنا 3 تختزل مع 3 تبقى 5 sur 1 اللي هي 5 فوالا دونك هادي هي لا سوليوشن جينيرال ديال cette équation. بلاتي نتأكد 5 sur 3 sur moins 1 sur 3 هي هاديك سي تري بيان. ما نساوش avec k appartenant à R. دونك هادو هما لي سوليوشن ديال هاد ليكواسيون لي سوليوشن جينيرال مي مازال ما جاوبناش على السؤال. قالك تروفي اف ديفينيغ اف لا سوليوشن دو ليكواسيون حدد اف الحل المعادله التفاضليه الذي يحقق صوره صفر هي ناقص 1 على 3. دونك غنحددو ما بين هاد لي زيكريك دو اكس اللي فيهم كتحقق moins 1 sur 3 صافي وهي راها سوليوشن مزيان. نشوفوا نوريكم كيفاش نجاوبوا. دابا ديفينير لا سوليوشن بارتيكولير نحددوا الحل الخاص. فوالا العنوان الثاني هذا ملي تكونوا كتجاوبوا في الورقه ديالكم غديروا العنوان الاول هو هذا تحديد الحل العام. ديما في لي زيكواسيون ديفيرونسيال في المعادله التفاضليه الطريقه ديال الجواب ديالكم تكون بحال هكا. الورقه ديالكم يكون فيها الحل العام الحل الخاص. الحل العام كتلقاوه اون فونكسيون دو كا وفيه حتى اكس والحل الخاص تلقاوه الى طلبوه منكم بيان سور اوكي. دونك دابا الحل الخاص شنو نقولوا اف est une solution ياك راها سوليسيون مزيان حيت هما قالك سوليسيون قالوا انها سوليسيون دو او باش ما نطولوش الهضره نقولوا غير او ماشي دو ليكواسيون ديفيرونسيال دو او اف هي حل للمعادله او. الوغ اذا اف كيفاش غتكتب غتكون هي بما انها حل من الحلول هي تكتب كا اكسبونونسيال موان 1 سور 3 اكس بلس 5 حتى هي منها من الحلول دونك غتكتب هكا. ولكن خصنا نحددوا الكا باش نزيدو نحددوا كا. فوالا نحددوا اف مزيان. عندنا نستعملوا الشرط اللي عطاونا باش نحددوا الكا اف دو 0 ايكال موان 3. هادشي اللي كنعرفوا هاد الحل هو اللي كيميزها. دونك نحاول نعوضوا فيها موان 0 اوكي. اف دو 0 شنو هي 5 لا هي كا بلس 5. فوالا عوضنا بزيرو نلقاو كا بلس 5. عوضنا اكس بزيرو راه مكنعوضوش كا حيت هنا اف دو اكس ماشي اف دو كا
اوكي ايكال موان 1 سور 3. معادلة من الدرجة الأولى بسيطة تحولوا 5 ليها. k ايكال موان 1 سور 3 موان 5. دونك k ايكال موان اللي درنا هادي هي موان 1 موان 15 هي موان 16 سور 3. هذه هي الكا اللي بغينا نقلبوا عليه. ها 3 مزيان. الوغ لقينا الكا وبالتالي فوالا دونك اف دو اكس حددناها. قالك هو ديفينيغ اف لا سوليسيون حددناها هي نعوضو الكا بموان 16 سور 3 فوا اكسبونسيال موان 1 سور 3 اكس بلس 5. غنتاكدو واش فعلا الا حسبنا الصوره ديال زيرو القاوها موان 1 سور 3 باش نتاكدو انها سوليسيون. الا حسبنا الصوره ديال زيرو تكون هي موان 16 سور 3 بلس 5 هي اللي كتعطينا موان 1 سور 3. ولا ديريفيناها غتعطينا ولا شديناها عوضنا هنا غتحقق لينا هاد ليكواسيون. اولا هنايا فين محيتها. دونك هذه هي لا سوليسيون بارتيكولير ديالنا اللي كنا كنقلبوا عليها. الوغ قلنا لو ديرنيي جونغ ولا لو ديرنيي تيب ديال les équations différentielles. Moi les équations différentielles du second ordre اولا الرتبه جوج اللي فيها لا ديريفي سكوند اللي خصكم تحفظوا العلاقات ديالها. ما قراش نديمونطريهم لكم، ولكن الا جيت نديمونطري لكم هذوك العلاقات عاد درت بوحدو. الوغ يكفي انكم تحفظوا بخصوص الناس ديال لي سيونس فيزيك. الوغ يكتفيو بانهم راه ساهل باش تعقلوا عليهم، سي سامبل. الوغ بقاو معايا. الوغ شوفوا معايا هاد ليكواسيون ولاحظوا مزيان انه تزاد لنا واحد y سكوند. هادي راه بحال عندنا f سكوند دو x، يعني بحال هكا f سكوند دو x بلس a فوا f بريم دو x، اسمحوا لي هاد الكتابه، بلس b f دو x ايكال 0. هذيك الاف بحال هي لانكوني. نورمالمون حنا تنستعملو y باش نخففو من لي نوتاسيون، وهذه هي العاده في المات، تنخففوا لي نوتاسيون باش نكتبوا بشي حاجه خفيفه. مزيان. الوغ هنا شنو هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون؟ شنو هي الداله اللي كنشتقوها جوج مرات ونزيدو عليها واحد مضروب في واحد العدد مضروب في المشتقه ديال الاولى، نزيدو عليها ب مضروب فيها كيعطينا زيرو. الوغ الا كانت عندكم هي بهذا الشكل، يعني مثلا الا تقدر تكون عندكم شي داله فيها هنا شي عدد، مثلا عندكم جوج بلس 3 y بريم بلس 4 y ايكال 0 باغ اكزومبل. هادي خصكم تقسموا على جوج باش تردوها بهذا الشكل، عاد طبقوا عليها هادشي اللي غادي نقولوا دابا. اوكي مزيان. هاد ليكواسيون عندها واحد المعادله ديالها سميتها المعادله المميزه، ليكواسيون كاركتيرستيك، المعادله المميزه ديال هاد المعادله التفاضليه اللي هي كتكون هاد الشكل. معادله من الدرجه الثانيه كنحسبوا دلتا تلقاو لها لي سوليسيون ديالها، وعلى حساب هادوك لي سوليسيون اللي كنلقاو كتكون لا سوليسيون ديال كنستنتجوا لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ بقاو معايا. باغ اكزومبل هنا ليكواسيون كاركتيرستيك اللي هي المعادله المميزه هي ار او كاري، ياك تنشدو ار او كاري ار بلس واحد العدد تساوي 0. هنا كنديرو هذاك الأ وهنا كنديرو البي تو سامبلومون. المجهول هو ار، على حساب لي سوليسيون اللي هما تكون تلقاهم هما لي ار، كيفاش تيكونوا ديك لي سوليسيون على حساب ولا منهم كنستنتجو لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. نعاود نشرح لكم. هاد المعادله كتسمى المعادله المميزه ديال هذه. ملي كنستنتجوها تو سامبلومون هي معادله من الدرجه الثانيه اللي لي كويفيسيون ديالها هنا عندها لي كويفيسيون واحد، وهنا تكون عندها هاد الأ اللي يكون هنا، حنا نشوفو في ان اكزومبل، وهنا تكون عندها البي. فوالا كنحلو هادي بدلتا على حساب الحلول اللي كيخرجوا لينا، كنستنتجو الحلول ديال هاد المعادله.
هذاك الشيء هذيك تسمى المعادله المميزه ديال هاد ليكواسيون. دونك هاد حفظوها وصافي. من بعد اللي بغى لا ديمونستراسيون ديال هادشي يدومونديها ليا في لي كومونتير. الا شفت بزاف اللي قالوها ندير اون فيديو خاصه على هاد القضيه هادي. اذا قلنا اننا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دي سكوند اوردر من الدرجه الثانيه عندها واحد المعادله كتسمى المعادله المميزه، ليكواسيون كاركتيرستيك ديال هاد المعادله التفاضليه. اوكي، هاد المعادله المميزه اش كنديرو؟ هي معادله من الدرجه الثانيه. هاد ار هو بحال تقولوا اكس كاري بلس ا اكس بلس بي، معادله معروفه عندكم من الدرجه الثانيه. كنحسبوا دلتا فوالا، ماشي بحال هنا y سي اون فونكسيون، مي هنا r est un nombre réel ولا كومبلكس على حساب. الوغ هنا اش كنديرو؟ كندوزو ليطاب هادي كنحسبو دلتا وعلى حساب شنو كيخرج لنا دلتا كيكونوا لي سوليوشن ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. تبعوا معايا، انا غنعطيكم شنو هما القواعد ومن بعد غنطبقوهم على واحد المثال. هاد دلتا الا خرج لنا كبر من الزيرو كنقولوا حاجه، ولا خرج لنا كيساوي الزيرو، دلتا كيساوي زيرو كنقولوا حاجه، ولا خرج لنا دلتا نيجاتيف كاينه حاجه اخرى. اذا كان بوزيتيف يعني عندنا دو سوليوشن ديال هاد ليكواسيون، جوج ديال الحلول نسميوهم R1 و R2 اللي هما معروفين تيكونوا هما ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج ا، او ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج ا، معروفه. هنا كيكون حل واحد اللي هو ناقص بي على جوج ا، حل واحد مزدوج. وهنا كيكونوا جوج ديال الحلول ماشي حقيقيه وانما حلول عقديه. الوغ كنقولوا اذا كان للمعادله حلين حقيقيين، يعني المعادله المميزه كنقصد هنايا حلين حقيقيين غيال، فإن حلول si l'équation caractéristique admet deux solutions réelles, alors les solutions فإن حلول المعادلة التفاضلية deux solutions réelles نسميوهم par exemple R1 و R2. l'équation هي هادي راكم عارفينها، y seconde plus AY prime plus BY égale 0. هي هادي l'équation ديالنا. فإن حلول المعادلة التفاضلية هي هاد الحلول هادي كتكتب على هاد الشكل، هي هما لي زيكواسيون كيكتبوا لي فونكسيون اللي كيكتبوا على هاد الشكل الفا فوا اكسبونونسيال R1 x بلس بيتا اكسبونونسيال R2 x. R1 و R2 كتديروا تعرفوهم هما حلول ديال المعادلة المميزة. هنايا x مجهول، الفا اي بيتا سون دي ريال. الفا بيتا يعني هما واحد العددين من R، يعني نحيد الاقواس وندير جوست R. فوالا هما الفا و بيتا هما عددين حقيقيين كيتبدلوا، بحال في الاول كنا درنا ك، الا عقلتو في الاول كنا درنا ك هو اللي كيتبدل. بالنسبه لدوك سوليسيون ديال لي زيكواسيون y بريم كتساوي ا y، شنو درنا؟ لقينا انه كاين ماشي غير وحده ولكن كاين بزاف ديال لي سوليسيون. باش نعبروا على هذوك بزاف درنا واحد الكا ان غيال اللي كيتبدل في ار صافي. هنا عندنا جوج الفا اي بيتا سميناهم سي نورمال، الفا بيتا معروفين عندكم. R1 R2 كنحددوهم انطلاقا من حلول المعادله المميزه للمعادله التفاضليه ديالنا. مزيان، هادشي فوقاش هنا راه هي الحاله ديال اذا كان دلتا كبر من الزيرو، يعني كاينين جوج ديال الحلول الحقيقيه. هذه هي حاله دلتا كبر من الزيرو قطعا. مزيان، الوغ الا كان دلتا كيساوي الزيرو، هنا كاينين حلول اخرين. بيان سور الدلتا ديال المعادله المميزه حنا نشوفو في مثال. اذا كان دلتا كيساوي الزيرو، هنا شنو؟ هنا
بيان سور كيكون حل واحد اللي هو نسميوه ار زيرو باغ اكزومبل، راكم عارفين هو موان بي سور دو ا ياك، على حسب المعادلة التفاضلية، وحنا ما نكتبوش التعبير ديالو، نكتبو غير ار زيرو. هذا الشيء كيعني ان المعادلة المميزة تقبل حلا مزدوجا. هذا مزدوجا علاش كيتسمى مزدوج؟ لانه حل ولكن مضوبل، يعني هذيك الحدوديه اللي عندنا في المعادله المميزه كتعمل على شكل اكس ناقص هذاك الحل الكل او كاري. المهم ماشي شي حاجه مهمه هنا. لي سوليسيون فإن حلول المعادله، alors les solutions de l'équation différentielle هي الدول، حتى خصنا نقولوا هي الدول اللي كتكتب على هذا الشكل alpha x plus bêta facteur exponentiel r0 x avec alpha bêta sont des réels. اوكي مزيان. يعني هنا كيكون عندنا واحد التأليفة هنا خطية ديال اكس، فوالا الفا اكس بلس بيتا، وهنايا الار زيرو راه هو الحل اللي كنلقاوه، اي اكس هو الفاريابل ديال لا فونكسيون. اوكي يمكن نكتبو y دو x كتساوي، يمكن نكتبو y دو x كتساوي اولا f دو x كتساوي، وهادو راه هما الحلول العامة كما قلنا. هادو حلول عامة، نقدروا نلقاو حل خاص. كيفاش نلقاو حل خاص؟ خصنا نلقاو الالفا وبيتا سوزين كونديسيون، كتكون عندنا اون كونديسيون كنلقاو من خلالها الحل الخاص، كما درنا بالنسبة للمعادلة التفاضلية اللي شفنا قبل ديال من الدرجة الأولى. مفهوم؟ مزيان. بقات الحالة الأخيرة اللي هي ملي كيكون عندنا دلتا صغر من الزيرو. إلا كان دلتا صغر من الزيرو، هنا شنو؟ هنا كاينين جوج ديال الحلول ولكن ماشي حقيقية وإنما عقدية. اوكي يعني نسميو مثلا يكون جوج ديال الحلول R1 هو بي زائد اي كيو، والحل الآخر تيكون هو المقابل ديال هذا، تيكون هو لو كونجوغي ديالو، المرافق ديالو. معروفة هادي R2 بي موان اي كيو، نفس البي ونفس الكيو. هنا كيكونوا لي سوليسيون هما هادو. فإن حلول المعادلة التفاضلية هي الدوال، بلا ما نعاود نكتبها، هي الدوال اللي غنكتب لكم هنايا. شوفوا مزيان، هادشي راه غير تطبيق وصافي. حنا نشوفوا في المثال وغيبان لكم مزيان شنو هنا البي والكيو. ديروا عينيكم مزيان على بي والكيو، هما اللي غنخدموا بهم. هي الدوال اكسبونونسيال، كتاخدوا هاد البي ولا بي اكس ياك فاكتور، وكديروا تأليفة خطية ديال الكوسينوس والسينوس بألفا وبيتا. ألفا كوسينوس، وهنا كديروا كيو اكس بلس بيتا سينوس كيو اكس. سيغ هاد كيو اكس كامل فوالا بحال هكا. مزيان، هادو هما لي سوليسيون. فوالا بيان سور افيك الفا اي بيتا سون دي ريال. وغتقولوا لي هادشي بزاف علينا، كي غنديرو نعقلو عليه؟ ما عندكم ما ديروا، خصكم تعقلوا عليه. انا نوريكم واحد الطريقه. شوف هنا عندكم 3 كا، هذيك المعادله المميزه. بعد ملي كتشوفوا معادله من الدرجه الثانيه ديريكتومون كتمشيو كتقلبوا على المعادله المميزه ياك. المعادله المميزه راه وريتكم كيفاش تلقاوها. هذيك المعادله المميزه كتحلوها في كتحلوها بدلتا، فوالا على حساب دلتا كي داير كيكونوا الحلول. الا كانوا جوج ديال الحلول حقيقيه، يعني دلتا اكبر من الزيرو قطعا اللي هي هذه الحاله، alors كتقولوا لي سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال، حلول المعادله التفاضليه هي الدوال سون لي فونكسيون هادو الفا اكسبونسيال. يعني عندكم R1 R2 جوج ديال الحلول حقيقيه. عقلوا على هاد الفورمول، ولا تأليفه خطيه ديال اكسبونسيال R1 x و اكسبونسيال R2 x. شنو هي تأليفه خطيه؟ يعني هي هذيك تسمى تأليفه خطيه. فوالا مزيان. لكن عندنا حل واحد، يعني دلتا تساوي زيرو، كاين حل واحد هنا
كيكون عندكم غير ار زيرو، ستادير اكسبونسيال ار زيرو مضروبه في واحد هنا في الفا في الفا اكس بلس بيتا. الا كان عندكم دو سوليسيون كومبلكس، جوج ديال الحلول العقديه R1 R2، هنا ما كتخدموش بالار 1 R2 مي كتخدموا بالغيال ليماجينير ديال R1 و R2 حيت عندهم نفس الغيال ونفس ليماجينير، جوست هنا ليماجينير كاين واحد الموا. مزيان. الوغ كتكون الحلول هي هادي، كتكون اكسبونسيال بي اكس. شنو هو بي؟ هو لو غيال ديال R1 و R2 فاكتور الفا فوا كوسينوس. هنا تأليفة خطية ديال سينوس كيو اكس و كوسينوس كيو اكس هي هادي. نشوفو ان اكزومبل. شوفوا معايا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال y seconde moins 7y prime plus 12y égale 0. هادي هي une l'équation différentielle simple راه باينة ال a هو moins 7 b هو 12. خصنا أول حاجة نحلو المعادلة المميزة. صافي نجيو نكتب هنا كيبان لي نقسم على جوج هاد البلاصة باش يقدني. نكتب فوالا المعادلة المميزة هي l'équation caractéristique de cette équation différentielle est. ونكتب l'équation caractéristique اللي هي تكون هنا طبعا الكوفيسيون ديال ار كاري هو واحد ياك بلوس ا فوا بلوس ا فوا ار. ال ا هو موان 7 دونك موان 7 ار. هنا راه موان ماشي بلوس، موان 7 ار بلوس بي. بي هو 12 بلوس 12 إيكال 0. فوالا حسبو دلتا. دلتا يكون هو موان 7 au carré moins 4 fois 1 fois 12 moins 7 au carré 49 moins 40 48. alors هو 1. مزيان. كي داير 1 strictement positif alors كاينين دو سوليسيون غيال. اذا لقاو لي سوليسيون. المعادلة تقبل حلين حقيقيين هما ياك. معادلة ماشي مكنهضرش على هاد المعادلة، كنهضر على هاد المعادلة المميزة. l'équation caractéristique admet deux solutions réelles sans. alors نكتب السوليسيون الأولى هي R1 égale moins B moins racine delta sur 2A moins B يعني moins 7 moins جذر دلتا اللي جذر واحد على جوج في A هي واحد على جوج. R2 اللي غتكون هي حتى هي فحال هذا غير هنا كاين بلوس. المهم نتوما كتعرفوا هذا الشيء، انا مكنبغيش نبقى نشرح فيه بزاف، نركز على المهم والجديد اللي هو كيهمكم. فوالا هذا نديرو هو احسن. فوالا هي نورمالمون او، ولكن احنا محتاجين بجوج. قلنا حلين هما هذا وهذا. دونك ار 1 غنحسبو ديريكتومون 7 ناقص 1 هي 6 على جوج هي 3 و ار 2 يكون هو 7 زائد 1 هي 8 على جوج هي 4. مزيان. حيت موا ناقص 7 هي 7 زائد 1 هي 8 على جوج هي 4. هنا عاوتاني كذلك. مزيان. دونك هادو هما لي دو سوليسيون، ومنه فإن حلول المعادلة alors les solutions de l'équation différentielle تفاضلية هي الدوال. ايوا شوفوا شنو قلت لكم في الاول. الا كانوا دو سوليسيون غيال alors كاينه تأليفة خطية ديال ليكسبونونسيال R1x ليكسبونونسيال R2x هي الدوال. ديروا فحال هكا الفا اكسبونسيال R1x يعني 3x بلس بيتا اكسبونسيال R2x c'est-à-dire 4x بحيث الفا وبيتا من R tout simplement. هادشي اللي كاين.
هنا لقينا الحل العام. يقدر يشوف في ان اكزرسيس يقول لك لقى لي الحل الخاص، يعني يقول لك لقى لي حل المعادله التفاضليه الذي يحقق مثلا صوره الزفر هي واحد والمشتقه هي كذا. مفهوم؟ يقدروا. ما يمكنليش ندير كل شيء في هذا الفيديو، انا فقط تنوريكم، انا نشوف لا قدرت ندير شي حاجه. شوفوا معايا ديكزارسيس. السؤال الاول، définir la solution ou trouver la solution de l'équation différentielle suivante. Il y a y seconde moins 2 racine de y prime plus 2y égale 0. Bien. Deuxième question. حدد الحل f سموه f، c'est-à-dire هذا حل من الحلول، حيت هنا غنلقاو حلول وهذا حل من دوك الحلول. اش كيميز هذا الحل؟ حل المعادلة التفاضلية الذي يحقق الشرطين f de 0 égale 1 f prime، نديرها بريمة هادشي باينة f prime de 0 égale 0. مزيان. يعني هاد الحل هذا هو حل خاص. دونك f est une solution particulière. بالفرنسا يقول لك définir la solution f de l'équation différentielle e qui vérifie les conditions ou les deux conditions f de 0 égale 1 f prime de 0 égale 0. مزيان. غنشوفوا la solution ديال هاد التمرين. الوغ اول حاجه تبداو بها هي ليكواسيون كاركتيرستيك. غتحددوها انا نقسم على جوج بعدا. نكتب شويه فرونسي ولا خلي نكتب بالعربيه حيت الناس ديال الفرونسي غير من الهضره ديالي غيعرفوا. مزيان. غنقولوا ولا نكتب بالفرونسي. الوغ l'équation caractéristique et ديما يكون الجواب ديالكم مختصر بزاف، متبقاش تهضروا بزاف. يجيو نيشان هي r carré plus. شوفوا ليكواسيون عندنا b هو moins 2 racine 2، donc moins 2 racine 2 r plus b هي 2 voilà égale 0. donc delta شنو هو moins 2 racine 2 le tout au carré ياك moins 4 fois 1 fois 2 يعني هي هادي غتكون هي هادي او كاري هي 4 في 2 اللي هي 8. دونك سي 8 موان 8 دونك هي 0 دلتا ايكال 0. دونك كاينه اون سول سوليوشن دوبل مزدوجه. مزيان. دلتا مزيان. الوغ l'équation caractéristique مختصره admet une solution double ولا الدوبل بلا ما تكتبوها، المهم على حساب الشعبة ديالكم. مزيان. اللي هي نسميوها R0 كيما سميناها في الكور، اللي هي ايكال موان بي سور 2 ا. علاش موان بي سور 2 ا؟ حيت دلتا ايكال 0. حيت الحلول في الاول شنو هما؟ هو موان بي موان غاسين دلتا سور 2 ا او لا بلوس راسين دلتا سور 2 ا. عطيو دلتا 0 اش غتبقى؟ موان بي سور 2 ا. تو سامبلومون تو تي سامبل. مزيان. هانت بي شنو هو؟ بي شنو هو؟ البي هي هادي هي جوج. دونك موان 2 سور 2 فوا ا. ا هي واحد. دونك موان 2 سور 2 اللي هي موان 1. دونك حنا لقينا ار 0 هي موان 1. دونك على حساب الكور اللي قلت لكم. alors les solutions de E حيت l'équation différentielle سميتها E sont les fonctions. نكتب اختصار fonction FCTS باش نختصرها. les fonctions suivantes اللي ممكن تكتبوا على هذا الشكل: alpha x plus beta exponentielle R0 x. و R0 شنو هو هنا؟ هو موان 1. دونك بحال عندنا موان x avec alpha et beta sont des réels. صافي. حنا درنا السؤال الاول.
مزيان. الوغ هذا هو الجواب على السؤال الاول تو سامبلومون. الجواب سهل بزاف. عفوا هنا درت واحد الخطا اللي هو هنايا هاد الموان بي، دونك راه هي موان بي هي موان دو غاسين دو، دونك غتكون عندي دو غاسين دو على دو، غتمشي دو مع دو غتبقى ليا غاسين دو هو ار زيرو صافي. دونك هنايا غتكون غاسين دو. مزيان دابا مزيان. سمحوا لي على هاد الخطا هذا، حيت نورمالمون واحد القضيه خصكم تردوا ليها البال، هي ان هاد هنا في الاول ملي كنكون عندنا ليكواسيون راه الا والبي هما اللي الا هو اللي كاين حدا ايكغيك بريم والبي هو اللي كاين حدا ايكغيك. مزيان. ولكن حنا كنهضروا على الا والبي ديال هاد ليكواسيون كاركتيرستيك اللي هما غيكون هذا هو الا وهذا هو البي وهذا هو السي كما عارفين حنا ديما. اوكي دونك كيتخالطوا شويه هنا الا والبي، دونك التسميات ماشي هما دوك، مي ديروا اتونسيون حيت هنا ملي كنجيو نلقاو لي سوليوشن الا تيكون هو هذا والبي هو هذا والسي هو هذا. اوكي وهاد لي اللي هنا ماشي هما لي اللي في ليكواسيون ديفيرونسيال صافي. الوغ ندوزو لا دوزيام كيسيون. في لا دوزيام كيسيون قالوا لنا حدد الحل اف للمعادله التفاضليه او الذي يحقق الشرطين اف دو زيرو ايكال 1 اف بريم دو زيرو ايكال 0. دونك بما ان اف ولا اف راه ات اون سوليسيون دو هادشي درناه دو او، بما انها سوليسيون الوغ كوا، الوغ اف غتكتب على الشكل ديال لي سوليسيون اللي هما هادو، غتكون هي الفا اكس باش بيتا اكسبونسيال غاسين دو اكس، و الفا و بيتا راهم في ار وخصنا نحددوهم. كيفاش غنحددوهم؟ انطلاقا من الشرطين اللي عطاونا اف دو زيرو. قالوا لنا الشرط الاول هو اف دو زيرو ايكال 1. يلا شنو غتعطينا هاد ليكواسيون؟ حسبوا اف دو زيرو غتبقى لنا بيتا ايكال 1 تو سامبلومون. غتلقاو بيتا ايكال 1. غتلاقاو اف دو زيرو شنو هي؟ اكس تعوضوه بزيرو، غتبقى لكم هنا بيتا مضروبه في اكسبونسيال زيرو اللي هي واحد، دونك بيتا في واحد هي بيتا ايكال 1. حنا لقينا بيتا، خصنا دابا نلقاو الفا ونمشيو للشرط الثاني هو اللي خلينا نلقاو الفا ان شاء الله. الشرط الثاني فيه اف بريم دو زيرو ايكال زيرو، دونك خصنا نحسبو اف بريم دو اكس. عاد نديرو هاد القضيه، اون اف بريم دو اكس شنو هي؟ الديريفي ديال هادي هي راه ضرب ديال جوج دوال، دونك هي الديريفي ديال هادي في هادي زائد الديريفي ديال هادي في هادي. دونك انا نخرق المراحل او نخترق المراحل اولا نكتب دوسمون. دونك الفا اكس بلس بيتا فاكتور اكسبونونسيال غاسين دو اكس لو تو بريم. حنا خصنا اف بريم عاد نقدروا نخدموا بداك الشرط فهم باش نلقاو الفا. دونك نحسبوا بعد الديريفي، هي الديريفي ديال هادي اللي هي الفا فوا دال اللي من هكا بلس هادي البروميير فونكسيون في الديريفي ديال اكسبونسيال غاسين دو اكس اللي هي غاسين دو في اكسبونسيال غاسين دو اكس. الديريفي ديال الاكسبونسيال راكم كتعرفوها. الوغ هي هادي اف بريم دو اكس. غنجيو دابا نطبقو عليها هذاك الشرط بلا ما نكملو نبسطوها، نخدمو بها بحال هكاك. حنا ماشي محتاجين ندرسو الاشاره ديالها ولا شي حاجه، حنا باغيين غير نحسبو اف بريم دو زيرو. مزيان. اون عندنا اف بريم دو زيرو هي شنو؟ قالوا لنا في الشرط الثاني هي زيرو. الوغ شنو هي اف بريم دو زيرو؟ عوضو زيرو هنا في اف بريم اش غتكون؟ هي الفا. انا ما غنقول لكمش كيفاش درت، دونك التعويض عندكم نتوما ساهل. زيرو غتبقى عندنا او بلس بيتا فوا غاسين دو ايكال زيرو. مزيان. الوغ الفا اش غتكون؟ هي موان بيتا غاسين دو. بيتا ديجا لقيناه غنعوضوه بالقيمه ديالو اللي هي 1، دونك الفا غتكون هي موان غاسين دو. لقينا الفا ولقينا بيتا اي دونك راه لقينا اف دو اكس. الوغ اف دو اكس دونك
اف دي اكس لقينا التعبير ديالها غتكون هي نعوضو الفا وبيتا بالقيم اللي لقيناهم، غتكون هي الفا هي موان غاسين دو، دونك موان غاسين دو فوا اكس بلس بيتا اللي هي ان فاكتور اكسبونونسيال غاسين دو اكس. وهي هادي لا فونكسيون ديالنا سوليسيون بارتيكولير ديال ليكواسيون او. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنساوش تزوروا لاباج فيسبوك ديالي، شوفوا في الديسكريبسيون راه كاينين لي ليان. ما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.